شويه. درك هذا ال souris هذا درك انا اللي نتحكم فيه. نقول كيما يقول لك معارف شويه، couche de pression هذه هي اللي عطاتني كيما يقول لك يستاهل. كان نخدم هاو كان نخدم ال souris تاعي، نحب نضيع ونخدم فيه ال souris تاعي. تاعنا هذا باش نحي هادو éponge نبلو بالماء. موش قال مشي dessin تاعي راه كان نمشي كيما يمشي ال dessin، كيما يمشي ال dessin كيما نمشي معاه. الشيخ l'alliage préférentiel زوج راه يخدم واحد واحد ها واحد. انا قلت لك نديرو l'argent ال couleur pression تاع l'alliage باش الباب اللي يخدم العرق اللي يخدمو يمسحو، ماشي يدير 10 20 يجري اكثر من 30 كاسر اكثر، لا لا اكثر. بس كاع عندنا les peintres عندهم problème في l'alliage. triceps يخدموا في l'alliage لازم زوج يخدموا واحد triceps. تسمى هذا تقدر تخدم وحدك. قلت لك الشاهد. نخدم العرق l'alliage تاعي مليح يقعد غير في العرق. ها نكمل l'alliage تاعي هنا. خاطرش لو كان نديرو l'alliage هادو على طاقات وحدها كروشي يتوسخ ما نديرو 77 حكايه نسهلوها. شنو هذا؟ نتبع ال dessin بركا ماهوش هك كما هك، نتبع ال dessin تاعي ما نقطعش هنا. شتا l'alliage doré هذا من بعد في شي راه يعطيك واحد العروق خفاف هكا دوكا ما يبانوش، بصح من بعد يبانو. هذا الطابلو تاعك هاي الكشاشه à condition كيما تمشي ال dessin كيما تمشي. وكان راني مسحته هكا من بعد كي شيح كاين واحد العروق في l'argent doré راح يخرج هنا البيض يخرج شغل العروق ماشي. l'alliage بزاف. انا نزيد نديرو البرونز، انا نزيد نديرو البرونز. ها طيح مع ال doré. واش قدام الكل انا حنا نجيبو dessinateur عندنا dessiner لوحه موش راسك فيها ويخدم او يضرب زرار زوج ويبعد، وخا واحد يجي مليح يقول له البلاصه هذه مش مليحه. انا واش نولي ندير؟ نحكم كيما نقولوا الحيط تاعي، انا شفت الحيط تاعي قال نحط هنا، قال نحط هنا، قال l'alliage تاعي نحطو هنا برك. ها؟ نشوفو نحط هنا un petit truc لي هنا برك تاع l'alliage. نولي واش ندير؟ l'éponge تاعي نعاود نولي نمسح l'alliage تاعي هنا. ها. وين خدمت la balance تاعو. زيد نخير اي بلاصة قال نحطو هنا. لا لا لا، نحطو هنا. شفت انا قلت تخدم بالكيمياء راح تمشي مرتاح. نفس l'alliage تاعي هنا، الطابور تاعي نمشي معاه. هذه قاعد تروح للنظرة، انت وش تروح للنظرة تاعك، انت وش تحب. هذا الطابور تاعي.